إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل حيوانات قامت بالإفراط في عملها. هذا الطريق في غرب اسكتلندا يعتبر واحدا من الطرق الخطيرة، وهذا بسبب أنه منذ عام 2007 واجهت هذه المنطقة 9 انهيارات أرضية، حتى أنه تم إنفاق 110 ملايين دولار من أجل إصلاح هذه المنطقة، ولكن لم تأتي الثمار المنتجة من هذه المشاريع، وذلك بسبب أنهم لم يكونوا يواجهون الظواهر الطبيعية فقط، ولكن أيضا كانوا يواجهون الحيوانات التي تعيش في المنطقة. نحن هنا اليوم في هذا الفيديو سوف نتعرف على ما قامت به هذه الحيوانات. هل أنت مستعد؟ هيا بنا نبدأ. بالعودة إلى عام 430 قبل الميلاد، لاحظ المؤرخ اليوناني القديم كيف كانت الطيور تدخل في فم التماسيح وتتناول بقايا الطعام بين الأسنان، وبالرغم من ذلك لا يتعرض الطائر إلى أي خطر، وهذا بسبب أن التمساح يعاني كثيرا من بقايا الطعام ويحتاج إلى مساعدة الطيور حتى يستطيع التخلص من هذه القطع المزعجة. وفي الحقيقة إنها لا تعتبر الحالة الوحيدة التي فيها يعتمد الحيوان على مساعدة من حيوان آخر. بالإضافة إلى أن الحشرات تبقى على جسد الأبقار لفترة طويلة وتسبب لها مشاكل عديدة مثل فقدان الوزن وضعف اللبن والإصابة بأمراض متنوعة حتى تتعرض إلى الوفاة. ولكن في الحقيقة من الصعب على أي بقرة التخلص من كل هذه الحشرات بسبب وجود كمية كبيرة جدا منها، بالإضافة إلى أن البقرة بالحوافر الخاصة بها لا تستطيع القيام بعمل أي شيء مع هذه الحشرات ولا حتى بالذيل الخاص بها. ولكن تأتي المساعدة من قبل هذه الفصيلة من الطيور التي تعرف باسم أوكس بيكرز، التي تمتلك منقارا ملونا وجميلا، وتفضل هذه الفصيلة من الطيور البقاء على جسد الحيوانات المفترسة وغير المفترسة حتى تتناول كل الحشرات التي تغطي هذا الجسد. غير أن الفصيلة تساعد وحيد القرن على معرفة اقتراب البشر، حيث أنه بالرغم من أن وحيد القرن يتمتع بحاسة سمع وشم قوية، إلا أنه لا يستطيع رؤية الأشياء بوضوح. وبفضل مساعدة هذه الطيور يستطيع هذا الحيوان تجنب البشر والصيادين، وذلك عن طريق أن الطيور تصدر أصواتا معينة تجعل الحيوانات تعرف اقتراب الخطر. وهذا يؤكد على أن المنفعة تتحقق في مثل هذه العلاقات، حيث أن الطيور تستطيع الحصول على الطعام والحيوانات تتجنب كل الحشرات المزعجة، وتستطيع أيضا الحصول على أكبر قدر ممكن من الأمان من هجوم الصيادين. بالإضافة إلى أنه في الحقيقة يفضل هذا النوع من الطيور الهجوم على نوع معين من الحشرات، من المعروف أنه يهتم بامتصاص الدماء. وفي بعض الأوقات تقوم هذه الطيور بفتح الجروح القديمة حتى تستطيع امتصاص بعض من الدم، وذلك بسبب أن هذه الحيوانات تفضل دائما الحصول على الدماء، ولهذا يطلق عليهم في بعض الأوقات الطيور مصاصو الدماء. وفي بعض الأحيان أيضا تتغذى على الشمع الذي يوجد داخل الأذن، وهذا ما يدهش الكثير من العلماء، حيث أن هذا الطائر في بعض الأوقات يقدم المساعدة، ولكن في الأوقات الأخرى يعمل على زيادة اتساع الجرح، كما أنه يقوم بامتصاص الدماء بكمية كبيرة. هنالك نوع من الحشرات يعرف باسم الذباب الأسود، الذي يعمل على الهجوم على أي كائن حي، كما هو واضح في هذا المقطع، حيث يستطيع امتصاص الدماء في صورة متوحشة، حتى أن الكثير من الحيوانات عندما تتعرض إلى الجروح لا تفضل انتظار هذا الشيء أمام أي من الحيوانات الأخرى. على سبيل المثال، هذا الأرنب يتعرض إلى مجموعة من الجروح الخطيرة، لكنه لا يفضل الظهور على أنه واحد من الحيوانات المجروحة،
لأن هذا سوف يجذب انتباه الكثير من الحيوانات المفترسة، وسوف يعرض حياته إلى الخطر. حتى أن الحيوانات المفترسة لا تفضل التظاهر بهذا الشيء، وذلك بسبب أن الضعف لو ظهر على الحيوانات المفترسة سوف يجعل سمعة هذه الحيوانات منعدمة، بالإضافة إلى أنه سوف ينم عن الضعف الذي سوف يجعل باقي الحيوانات تسيطر على القطيع. ومن المعروف أن البشر عندما يعانون من أي ألم يقومون بإطلاق الصرخات بدرجة كبيرة جدا، حيث أن هذا يعمل على تخفيف الألم بعض الشيء من الجسد، حيث أنه ينفس عن كل الضغوطات التي من الممكن أن يتعرض لها الشخص في هذا الوقت. ولهذا نجد أن الحيوانات لا يعترضون لو تم فتح الجروح القديمة من أجل الحصول على بعض الدماء من قبل هذه الطيور، حيث أنه في المقابل سوف يتم القضاء على العديد من الحشرات المزعجة التي سوف تؤدي إلى الإصابة بالأمراض الخطيرة والوفاة. تقول الإحصائيات إن الطائر الواحد قادر على تناول 400 حشرة في اليوم الواحد، وهذا يعادل حوالي 146 ألف حشرة في السنة. وفي الكثير من الأوقات تكون هذه الحشرات خطيرة للغاية، ومن الممكن أن تسبب ألما وأمراضا خطيرة، وهذا يجعل الطيور والحيوانات دائما في حالة منفعة من تناول الحشرات. كما يقال إن الحشرة الواحدة فقط قادرة على أن تسبب خسائر بدرجة كبيرة جدا، من الممكن أن تصل إلى 19 مليار دولار أمريكي، وهذا يجعل المزارعين دائما في حاجة إلى مثل هذه الطيور كي تستطيع إنقاذ القطيع. ولكن في عام 2000 أكد العلماء على أن هذه الفصيلة من الطيور لا تعمل على الحد من زيادة تعداد هذه الحشرات حول العالم، وهذا يجعل المزارعين دائما يشعرون بالخوف بسبب عدم القدرة على التحكم في أعداد هذه الحشرات. الخروف يعتبر واحدا من الحيوانات اللطيفة التي تتمتع بفرو كثيف على الجسد، ومن المعروف أنه لا يعتبر واحدا من الحيوانات التي تشكل خطورة على أي كائن حي. ولكن هل تتذكر ما قد ذكرناه في بداية الفيديو، حيث كنا نتحدث عن الانهيارات الأرضية التي كانت تحدث بسبب الطبيعة، ولكنها أيضا كانت تحدث بفضل الخراف؟ من المعروف أن الخراف تعمل على تنظيف البذور والأعشاب من أي حشرات ضارة، كما أن جذور الأشجار تعمل على مسك التربة من الانهيار. ومن المعروف أيضا أن الخراف تسبب إلحاق الضرر والضعف في الجذور في النمو بسبب التحرك على المنحدرات بسرعة، بالإضافة إلى أن الخطوات للخراف تعمل على سد الفجوات التي توجد في التربة، ما يمنع التربة من امتصاص المياه، ويؤدي هذا إلى حدوث الفيضانات والسيول. وهذا يعني أن هنالك الكثير من الحيوانات التي تسبب التغير في الكوكب الذي نعيش فيه، حتى الديناصورات، حيث أن الديناصورات قديما كانت معروفة بالحجم الكبير والوزن الثقيل، وهذا ما ساعد على تشكيل العديد من البقع في كوكب الأرض. وكما هو معروف أن الطيور تعتبر أقرب الفصائل إلى الديناصورات، حتى أن الكثير من الفصائل للطيور تتراقص أمام شريك حتى تستطيع جذب انتباهه. ويقول بعض العلماء إنه ربما كانت الديناصورات تقوم بنفس الشيء مع شركائها من أجل جذب الانتباه، وهذا يؤكد على أن الحيوانات بمختلف الفصائل تؤثر في البيئة التي نعيش فيها. ما هو أكثر شيء أصابك بالدهشة اليوم في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد من فيديوهاتنا. إلى اللقاء في الفيديو القادم.